اغرب بركة سخونة في الجزائر، منا واد بارد. ومنا ما سخون يلقلق. Welcome to ميلا. هو هنا اليوم ما نروحش، لازم نقعد هنا. روح، بارد الحال. ناونيا الجزء الثاني. والله 7 تاع الصباح، مازال حتى ما طلعت الشمس، نضربوا فيها تحميم على الصباح. دير لنا الضوء اخويا، دير. يا خويا. وصباح خير يا بابا. خير. هاي قلطة عندكم طيح هو. إيه. عندكم. Gesture مش normal، شكون هذه؟ سباحة ممنوعة ايفار. احنا عند حموم، انا شحال نعوم اخويا. على 7 تاع الصباح نديرو في التسلق، مش كنصبح راقد خير. OK، risqué كان يطيحوا direct في الواد البارد. المهم خاوتي، هاي قلت لي حنعوموا فيها هنايا، قلت سخونة وهذا واد بارد. ويا 7، واش سخون شوية؟ واش تبان لك؟ اه. يا الروعة. الراعي الرسمي للقلتة السخونه، عصير البرتقال. علاه تخفينا علاه؟ بسم الله، انه من عيش بدي نشرب، ما كاش كيسان. تاخذ مشورة بابا. هذو ال vitamine C، vitamine C مش هنا في الكاس او هنا. اش بيه هذا بابا؟ ايه صح. يتكلوا. يتكلوا إيه. ما في رايك فوليت انا سبع. ما نخرج ليك سيمبا. ما كنت قشور انا. خاوتي، هاي القلته السخونه اللي كنا نعوموا فيها، وهذا الواد جاي من سد بني هارون، ودركا رانا رايحين للشلال السخون. لهنا لداخل كان واحد من اجمل واقدم الحمامات في الجزائر، حمام بني هارون، ودركا لسوء الحظ راه مقفول، وال source تاعو سخونة راه تجي لهنا وتشكل هذه البركة اللي راهم يتحموا فيها الناس. ما كان لا ما جرى والو. Come to ميلا. انا في الشلال سخون، ويفار وين حتروح؟ نروح البلاصة تاع القاويين، نروح البارد. روح تروح. ارواح، وش داك؟ ارواح. وش الريح داك؟ مع الشياباني مليح. وهاي ليك القلتة وين كنا نتحموا الصباح.